يا سلام. اوبا، هي واحد down، هي واحد تاني. وراك يا ول. حطيت لغم هون، حطيت لغم، شوف اللغم، شوف اللغم. واحد وراك ولا. شفت اللغم ابو الليل، شفت اللغم ابو الليل. بهذا المقطع يا شباب راح نشوف اول مقطع اللي ب Free Fire يا جماعة. هيك احزموا الاحزمه، شو بسموه معلم ما بعرف، زبطوا الاحزمه وكبسوا الاحزمه لانه راح نطير مع بعض ونرجع على ايام زمان. okay كما ترون اعزائي طبعا حبايبنا، انا ابو قبول بلشت العب Free Fire شباب، كنا افتح بثوث مباشرة، ما بلشت بالفيديوهات. هذا المقطع يعني بعد كثير من الاشهر بعدين بلشت احط فيديوهات على اليوتيوب، okay، على هاي القناة يعني. okay حبايبنا، هذا المقطع يعني كثير عزيز علي، او يعني 15 kill ايام زمان شباب، 15 kill. شوف شو رايك اسوي، شوفوا لي اللعبة معلم، شوفوا اللعبة، شوفوا لي ال face cam تاعتي وين شلون، عداد البويه كنا ايام زمان كنت عامل عداد بويه، شكل اللعبة ايام زمان يا جدك يا شباب. الله خير، ادخل شوف، بلش ادخل. الله اكبر عليك. كفو والله، كفو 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 كفو. Damn. طبعا هون يا شباب جايب 15 kill يعني وشي غريب عجيب. خلينا ركزوا لي على الساحة ايام زمان يا جماعة. يا لطيف يا جدكم، هون القلب يا الله. شو عملك؟ ارقص لك يعني؟ يا الله. طبعا هي فيديو gameplay ماخذه كنت من من ال live، ما تاخذون على الجودة. طبعا هون يا شباب ايام زمان باللعبة، خلينا نتقدم شوي. هون ايام زمان باللعبة كانت اول شيء البرازيل معلم، شوف البرازيل، شوف البرازيل يا جدك، شوف البرازيل يا شباب، برازيل يا جماعة. ركزوا لي على ال game. هون نازلين جديد. وراك وراك وراك. قول لي هون في ضرب. يا الله على ايام من زمان يا اخوان. جاي لعندك، جاي لعندك، جاي لعندك، خليكوا عندك. وقعوني وقعوني وقعوني، في اثنين، انا وقعت ذبحت منهم اثنين. تعال تعال. وقعوا صاحبنا. Damn. عندك يا تحت. شوف شوف شوف. كفو يا وحش والله. GG. في واحد تاني. ايوه هي على ايام. Okay فخ. طبعا هون الشباب، هون كانت على ايام ال ACR، ايام ما يعني تقعد هيك وتقوم وتضرب، كان جيبها headshot يا جدك. على ايام يا جماعة، احلى ايام اقسم بالله. هون في fight هون. طلع فوق، في واحد فوق. تذكرت شغله. اوه اسطورة عليكو، وحش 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 يا اخي، انا اسطورة يا شباب. ما هو شباب ايام زمان كنت انا العب، ما كنت العب بال default، كنت العب full control. يا سلام يا الله. هون كان بقيان 31. شوف قول لي. اوه العمى يا زلمة. اوه very fast. Oh shit man, that was very fast. لا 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 لا. Okay خليني اشوف هلا هون معلم، هون داخلين، هون معلم صاير fight ات ما fight ات. اوبا اصحابي معلم بينزلوا. قول لي واحد هلا، شوف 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 الاحمر. الله على الاحمر، الله على الاحمر، شو الاحمر يا شباب؟ فرج قول لي هذا وراي، قال لي هرب هرب يا عمر. يا الله على الايام. هون عم نعبي دمنا. الله واحد. قول لي يا وحش اسطورة. شوف ال fight، شوف ال fight، شوف ال fight، شوف ال fight. اصحابي ميتين معلم هون. الله واحد، الله واحد، الله واحد، الله واحد. الله واحد. من فوق، من فوق ابو الليل، من فوق ابو الليل. يلا okay نكمل هون معلم. هون عم بفتح ال scope وما scope. فرج فرج، هون كنت عم بلعب full control، ها ما كنت بلعب default. ركزوا ركزوا على ال aim، كيف كذا ركز على ال aim. يا الله على ال aim يا شباب. واحد هرب مو هيك؟ لا تموت يا اخي، لا تموت، حط ثلج، حط ثلج. شو شو الاكروبي، الاكروبي. مرات العب full control بعدين تحت الوسطانيه. صاحبي هون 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 بلش اللعب solo squad يا شباب. هون بلش ال solo squad تاعي. ايوه هون اصدقائي ميتين معلم حبيبي والله. خلينا نركز بال game. يا جدك على ال aim. لا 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 لا، تفرج يا جماعة، تفرج تفرج. شوف التركيز تاعي كيف، ركز على التركيز، شو مركز معلم، مو جدك ادخل بالحبل. ايوه قول هي واحد down. الله يستر. يلا والله بفكر حاسس حالي جوا ال game. واحد وراي كمان ابو الليل. يا الله. يمين ولا يسار طول عمرك؟ شوي الصوت. فرج فرج فرج. Full التركيز full يا شباب، حتى انا قاعد بتفرج عم بركز، بركز بال game، بال gameplay. قول لي هذا قتلت ساكورا هذا باخذ يمكن، وانا نزلت ساكورا، ساكورا هذا ساكورا. ولا عليكم اسطورة والله، اسطورة انا يا شباب، اسطورة. ايوه هون عندنا fight تاني كمان، لنشوف الوضع شلون راح يصير. يا لطيف، هون على 16 واحد بيتفرج علي شباب، يا سلام. اوبا، هي واحد down، هي واحد تاني. يوم وراك يا ول. حطيت لغم هون، حطيت لغم، شوف اللغم، شوف اللغم. واحد وراك. شفت اللغم ابو الليل، شفت اللغم ابو الليل. يا الله. مرتبة. هيا يعطوا لايكات كمان، انزعجوا منه اعطوا لايكات. تكتيك الاسطوري. يا الله يا شباب، احلى ايام اقسم بالله، اقسم بالله احلى ايام يا اخوان. وهذا هذا هي هذا هل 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 هالوقت هذا نعمل شوي stop. هذا الوقت شباب يعني هون بلشت، يعني صرت نوعا ما انه ابلش، هذا يعتبر يعني اول مقطع لي على ال Free Fire، فهمتوا علي شباب؟ بس ايام زمان كنت العب دائما افتح بثوث، ما كنت اركز على المونتاجات ما مونتاجات، كنت انا ايام زمان كنت العب العاب تختيم. اول ما بلشت اليوتيوب يعني بتدخلوا على القناة هاي بتشوفوا معلم ايام زمان كنت العب تختيم. بعدين بلشت اني العب، يا الله يعني من زمان هذا المقطع، يعني من 2019 يمكن بداية 2019 هيك شيء، شوي قبل كمان يا جدك. هون يا معلم التكتيك full، هون يا معلم، هون التركيز full full. ايوه ايوه اهرب اخوي عمر، تركيز full يا شباب. لا لا تقول لا، ال zone هون يا زلمة. هلا انتبهت يا دب، كفو كفو. كنت اركز على العب، اركز على ال head كنت. هون شوي جودة مو wow يا جدك. على ايام يا جماعة، اقسم بالله ايام. يا الله يا الله يا الله يا الله. Damn. ايوه قدم شوي شوي. ايوه فرج فرجوا يا اخوان. هون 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 بلش الوضع، خلينا نركز باللقطة هي، احلى ايام هي. من وراك يمكن. Headshot يا معلم. عم بفنش، عم بفنش شو؟ يا الله هو لقطة الأسطورية معلم. الله أكبر عليك. كفو والله، كفو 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 كفو. يا حبايبي يا جدك، كفو كفو. شو اسطوري اقسم بالله يا جماعة. حلوة ايام زمان. اوه شوف ال result، اوه لا لا، شيء اسطوري والله، شيء اسطوري. يلا شباب، that's very good، هذا كتير حلو. يلا لايكات لايكات subscribe everything guys, come on. كافو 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 كافو. Okay حبايبي، هيك كمان بتكون انتهى مقطعنا اليوم. يعني صراحة يعني رجعنا شوي لورا ايام زمان صراحة، يعني ذكريات ذكريات ايام. اترككم شباب تعطونا رايكم ايمتى بلشتوا لعبة Free Fire، باي وقت، باي ساعة، باي ساعة، باي Fire Pass. بالتعليقات حبايبنا، الله يسعد اياكم. اتمنى لكم يوم سعيد. والله شباب الذكريات هيك واحد، يعني انا جاي عم بصور بس ولكن سهيت. اشوفكم مقطع جديد.